שלום מעלוך אחונו. שלום שלומו. ברסומו יש מוכלו? אה, אחונו ברסומו, קרא לי, הוא אמרו סתכו במגזו. מוזעונות את מחתכו במעלכו, במגזו, גלוזקו שערו לו שפיר. פחות, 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 פחות. תודי, אחוני, תודי. מתשחלת אחונו, אני תרער חופן גדי אומרתי, פעשתו שלו, נהפוק נמושלו, מפוח למושלו. מטלב לי מעש עילויו, למווה אונסטי מליהו כשהוא אמרנו, לא יום עשיתי עילויו כשהוא אמרנו שפר חדותי טובות כדי גלה בתג'רובה, מן דבעת כיפי כולנו, היית פרובלם לטו יעני. יעני כתוב מאוד עונות לוח, לא נוח יעריכו, דובינה לוח הוא כלת קבעת לי, דובינה הוא מעשבילה לוח, אהלו שאלה אבו. אה, תודי אחונו פרסומו תודי. וחני שאחונו, אור קדי, מדיוק תדש שגלוני, את קהלתי נה, עמנה שעתת סבלי יעני. في الحونة براف براف ولا بتو ومدة لازمنا يعني وش هو إنك قدرت مراجع شغله لازم موت أول قيد دين أي كوسم لي أي كوشليلة ومقا زبنه ما فتلة فزينه هو خايف تريسو كمل هاتي شافرت هاتي دكتور هاتي شركة زبنه قاطير وحلو شيء لقامية ها هم على شافيره وهاتي سيميو هنو رمل قوم تروي كيف المسائل هاو تريسو اوه كيتو شركات السيم وقلتوا قيسي هل لا قيسي نقلتوا اللي احونو برصومو دومانو خبيد بالوهو من دبع تشغيلي يعني قلت معناتها هاترا ريتو رابي رابي الاشتير احونو برصومو دومانو اونو قلع لي بوزيودو الشيفات يعني بزدي زمان كوستي دشر غرابي كو معهو كوبر معهو شخولو هاني قلعني من الشركة للشركة حتى قلع لي لو هاني بس قلع لي باش بقاني سيريش الدولة سيقلع لي هاني يعني ايه مرة بيوتي راباني مالي مزينة يعني قلع لي شوفير نوش مشتيلوني رابي ابدا يعني مثل زبو شوفير إلا غا شوفير ميتت مقا من ادخل كويولي كي بيجيت باروي عوبانو دكتي قلعنو نحبيوني دغري يقلو زلنا شوفير هاو خدو شافي كاشيرو وتكتل مدعونته بشوفرتي على عيني قيلو قيلو لو بس قميوني بس حتى على كوبتر وطيارة جيت سقو لعنو الكوبتر؟ ايه ايه جيت سقو لعنو قزمت لنا تمام ويحكور فينا عنه ايه يا عمر بيتك دبتي وشغلانه اهلا وسهلا اهلا وسهلا كيتو شو حكي برصوم يعقوب ايه برصوم يعقوب حتى ايش قصة برصوم وايش قصة برصوم ايه على عيني متها صادف يا متها صادف حزينه ايه على عيني على عيني يعقوب بشينه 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 تقدرين طبعا عينه تودي يلا ما دوم لو خبر برصوم ما رح قولي ما كورخنا على التلفون هيك ليت اي دربو مطيره لاني كمان مش هنو عمي الشركة تشيله مش هولك عمش شيفات عمش شركة دعوك جيبي ليك ما هي تلفون لكتي بس قيم ايه احونا برصومو دومان نخميد بالو كي بيعدو دومان نخد تلفوناتي بس ليه بخلق احدو مش غولة اعمية قيت ابو زبلو تقلعو انو محاسن من؟ محاسن؟